يا ربنا بوجهك وجاهك من العيب وهم من يفرح. يا نبي الله صلاتي وتسليمي عليك. يا موطني مهد الرسالة والإسلام، تعلينا السنة حابة يا قوة راعدها. غني مواويل الفرح في قدوم الحب لك وحدك، ما هو الباقي الناس إحساس. شكرا على درسك وشكرا على الحب، مع كل الحب. قالوا جديدك قلت هذا جديدي، أبنظم أبياتي على اللي تبونه. إحساس من قلب نبض به وريدي، وأهل الجزالة كلهم يعرفونه. ابتدينا بالإله الجليل، واحد ما هو علينا بخيل، العظيم اللي بملكه تفرد نطلبه ويحقق المستحيل. نحمدك والحمد والشكر كله لك نقوله كل صبح وليل. كم مرة ضيقتني الليالي وجيت لك من غير مشعر ذليل، أطلبك تفريج همي وغمي وأتوكل بك ونعم الوكيل، وتنفرج بأمرك وعطفك ولطفك كلها كم يوم وجنا الحصيل. واطلبك يا رب تغفر ذنوبي الهوى والنفس غصب تميل. يا ربنا بوجهك وجاهك من العيب وهم من يفرح حاقد ما يبيني، ومن الردى اللي سبقني على الطيب لا تقصر فعولي وتقصر يميني. أنا دعيتك وانت يا ربي يجيب متيقن بك خير وارفع يديني. يا رب ما غيرك علم بالنوايا، عطني على النية إذا حاربوني، وثبتني لا حلة سهوم المنايا من هولها فيها تشخص عيوني. ولا ينفع إلا صحت وين الطنايا، بكيتهم في سكرتي ودفنوني. يا رب عفوك يا جزيل العطايا، ارحمني برحمتك لا من نسوني. حاولت أكتب عن نبي الرسالة وشفت المقام أكبر ولا أحد يطوله، على محمد وأهل بيته وآله أزكى سلام نستصيغ ونقوله. والكلب لو ينبح وزود إجداله، الله تكفل في حماية رسوله. قدام يا مكرون وعدك تناله، نار على الكفار ما هي عجوله. يا ابو فهد يا القايد البطران، اعرف مكانتك الحقيقية. في الصبح نعطيك الولا بالحان، وفي الليل نم والدار محمية. للجل الوطن يكون باطمئنان، نموت وتعيش السعودية. جيشوا أقلامهم أهل الكلام، شرمذة ناس بدت تحكيبنا، ما دروا بأن الجحلط ما تلام، وردنا على الردي يعيبنا. الغرير أهل المحبة والسلام، كل طيب راس يعرف طيبنا. نعطي المطنوخ قدر واحترام، وفزعة يسعد بها هاقيبنا. ان تعلينا السنام، والفخر فوق السماء يمشي بنا. يا أهل الفتنة سوالفكم عدام، وما كتب رب الملا يصيبنا. كم من قريب ماخذ الشهرة لكن ما شفنا فوايدها، لعب به الشيطان والكبره بخيل والفزعه مجودها. لو يعتذر ما ينقبل عذره، بالماقف اللي زاد واقدها. يا صاحبي لضاعت الدبره، جمايلك مقدر أعددها. فزعتك تطفي لاهب الحرة، سحابة يا قوة راعدها. تواضع الطيب رفع قدره، حنها للفزعة مجدها. بعيدا عن مهايط الشعار اللي فعايلهم تناقضهم، لا تصدقون الكاذب الثرثار، واللي بكل حزه يجاملهم. كلامهم يهول الانظار، وافعالهم تهدم مكاسبهم. الظاهر اكثرهم من اهل النار من كثرة الحسد ومشاكلهم. استغفر الله من كلام دار، الله هو اللي يحاسبهم.
ناس على مشهاه تعطي شهادات، هذاك طيب وذاك ما هو بطيب. اللي بغوا خيب عطوه امتيازات، وراعى الوفا والطيب حطوه خيب. ما لي بهم مصلوح ولا علاقات، حتى لو اني من جهتهم قريب. ضحكني يا الإنسان مرة وثنتين، ضعيف لكنه يحب يتقوى، يبني طموحاته وعينه على الزين، يبي قال فلان سوى وسوى، وهو لو تمسه حجاره من الطين قعد من اوجاع التراب يتلوى، ويظن بان الموت يجيه بعدين. وش هالثقة يا ترثة آدم وحوا، الموت لا من جاك برماشة العين ما يتركك لو انك بقصر مقوى. الحزن باغتني وانا بيات، وليالي الماضي أعددها، وقمت أتذكر ماضي اللي فات، وناس مشت من قلب فاقدها. اللي خذاها الوقت واللي مات ما مر عيد إلا وعايدها. هيهات من قوة الزمن، هيهات ذكرى مضت ما أقدر أجددها. يا عين هلي وذر في كل ما فيك، لا تذخرين الدمع لحان دوره. فقدت يلي بالليالي مصافيك، في ظلمتك يفزع وينباج نوره. دنيا صفت له الرداء والصعاليك، واهل الحسد ومضيعين المشوره. ناس انتهاء باللي معه بزنز وشيك، وعلى الضعيف والفقارة جسوره. يا حزن تفشى بالضلوع، من ظروف الوقت صدري منكوي. ما هقيت الناس من بعضه تجوع، لين شفت الذيب من جوع يعوي. وإن عرفت الدرب لا ترضى الرجوع، الزمن محتاج مقدام قوي. فيني من الضيق والخذلان والحيرة، واشياء كثيرة تراودني على بالي. متضايق وعايف الونسات بالديرة، ودي بدار خلا محول هاوالي. توي عذرت بدوي يتلي بعيره، في خايع من قطع به بث الإرسال. هرجل قفايا مقطع جلود الأجسام، ومن ضمنهن جلدي وانا منه صابر. اصبر على هرج المجانين ما دام ان الوعد وسط اللحد بالمقابل. رعى الحكي للخير والصلح هدام، وعلى النصيحة يا عضيدي يكابر. ما يهمه التوبيخ في شرع الإسلام، ولا كلام الشيخ فوق المنابر. دامه على عرض المخاليق هجام، خله على جمع المعاصي يثابر. غير الصبر وبدع القوافي بالأقلام، ما لي وسيله وانت للجرح خابر. حتى الذي بنيت به كل الأحلام، من صدته صار دموعي معابر. أقول ولا أقول عضيت الإبهام، خلوني أسكت دامنا اليوم صابر. ماني خوي للردى والرديين، أنا خويه للوفا والحمية. الطيبين اللي لهم مذهب ودين، وكفوفهم مداتها حاتمية. باليسر والشدة على طول صافين، مثل الجبال الشاهقات ألبية. ولبانة الخملة يجوني مخطين، ما جاملوني بالخطا والخطية. يعدلون الميل مرة وثنتين وثلاث واربع، والنوايا نقية. وإذا نجحت بشي جوني مهنين، بعيونهم أقرأ الفرح والتحية. أسلوبهم طيب ومنطوقهم زين، ومسانديني بالعلن والخفية. ميزتهم عن غيرهم بالموازين، مثل ما ميز بين طيب وردية. وأنا ما أقول إني منزه عن الشين، غصب نزل مدامة الروح حية. لكني أقف موقف إن يعجب العين، لحام ما جوبي عزومي قوية. والحاسدين اللي يسبوني سنين، حقرتهم لعطيتهم أولوية. ومبانوا بوجهي وجوني معادين، أدوسهم برقابهم دوس حية. قل الحمام الورق لا يكثر النوح، وقل الظلام الليل يبطي ظلامه. الدمع لولا الليل بين ومفضوح، وانا حزين وهيضتني حمامه. يا منية الخفاق لو قلت مسموح، من الضلوع العود جتني
ملامه الصدر ضايق من غيابك، ومجروح قرب وضمه وانشده. وش علامه تلقى كلامه من بطل وقت، مبحوح وزفرة حنين ولا يكمل كلامه. رعى الهوى لو يسكن القصر، وصروح يعيف قصره لا تباطى. غرامه يفضفض همومه على الناس، ويبوح وإذا ركد جر السحاب. والندامة يبي حبيب مسكنه داخل الروح، لو يسكن البحرين حب. المنامة غرامهم جدي ولا فيهم ممزوح، لا يطلبون إلا الهناء والسلامة. يم الطهر كل المعاني تشابه، إلا الياجيتي تغير معانيه. في وصف طيبك ما تكفي الكتابة، انتي سمو المجد وانتي معاليه. اللي تبسمتي تموت الكآبة، لو للخفوق آمال انتي أمانيه. وذوقك وأخلاقك ولا الرحابة ولا الرقي، والله من القلب لبيه. لا تسحرين اللي رقيك غدابة، يلي وصالك علة القلب تشفيه. الله يحفظك من دروب الخرابة، وعمرك عسى ربي من الشر يحميه. ألم قلبه غير وإحساسها غير، تشيل همك وانت ما شلت همك. عليك تتعب حيل يوم انك صغير، ولا زاد خوفك في يديها تضمك. تذوق مر الوقت هم ومعاسير، وتلاعبك مرة ومرها تزمك. برهوم ما تدري عن أمك وش تصير، ما فيها أكبر قلب أكبر من أمك. يوم الغزو الغاشم لفوكم طوابير، خافت عليك وسوت اللي يلمك. من صنعة يديها بنت لك أزارير، وجاكيت من خوف الهوى لا يسمك. متوكله بالله ما هي على الغير، مثل موسى وحضنها صار يمك. والحمد لله يوم عدت على خير، وفرح بيوم النصر خالك وعمك. أسامة ناظر العالم على الأحلام شفقانه، وأنا صامل على حلمي وخاف إنه تعداني. يدور في ربيع العمر ما يضمن لك أدانه. تفاخر يا نظر عيني وأنا صح الله لساني، بسرق خطوتي منك بحفظ الله وأمانه. لو إن موادع عيونك مع الشباك بكاني، بجاهد في عن الدنيا وحاول أكسب رهانه. لو إني يدري الأيام من هالعالم تعاني، لكن العزم والأصرار لفليت جنحانه. ييسر ربي الآمال في عزمي وبإيماني. أذنبت يا رب الملا وانت داري، بل لي عن العالم خفا وانت ذرى. سترك إذا جيتك من اللبس عاري، وعفوك بيوم نرتجف وانت برا. يا رب شوف صدري من الهم ضايق، وانت أقرب لعبدك من الصدر لا ضاق. عطفك علاج ترتجيه الخلايق، تزين فيها النفس وتزين الأخلاق. يا رب ضاقت وانت للضيق مخراج، ولا دمي لولاك ما زان باله. فزعتك للضايق تباشير وعلاج، تغني الرجل عن عطف عمه وخاله. يا رب وان ضاقت علينا الوسيعة، منك الفرج اللي على الدوم مطلوب. وايامنا تمشي سريعة سريعة، اغفر لنا فيها مطمات وذنوب. يا رب ما غيرك يعين المسلمين، أنا بوجهك من هموم قاسية. أدري لو أني أملك الدر الثمين ماني متهني بدون العافية. يا رب أنا مالي ورا الناس حاجة، أنا اتكالي فيك بالأمر كله. لو ترزق باليوم رز ودجاجة، الحمد لله خير الحمد لله. يا رب والناس ما تدري عن الخافي، أرجيك واطلبك في قدرتك تهديني. ما بمديح البشر لو قالوا سنافي، محبتك عن جميع الخلق تكفيني. مليان ذنب ورحمة الله رجائي، لو كان صدري ضيقتها الملامة. خلقتني وانا عطيتك ولاي، طمعان في رحمتك يوم القيامة.
ما فيه مسلم ما على كتفه ذنوب، الذنب يغفر والدعاء له إجابة، وظلمك المسلم تغضب الله لو تتوب، هي والله اللي ما حسبنا حسابه. من هو يصلي مرة تدبى العشر على النبي الهاشمي صلوا جميع، لنشفت الأرياق في يوم الحشر وندور المخراج ياتينا شفيع. يا نبي الله صلاتي وتسليمي عليك، الثرى زدته مكانه وقبرك معتلي، والله إن حبك حقيقي ولا يرضى شريك، حبني خلي هواجيس قلبي تنجلي. حنا بزمن مقيول في عهد الرسول، ورسولنا لا قال قوله لا يمر، وقت الفتن والمرج سيدنا يقول تمسك بدينك ولو تمسك جمر. أذن المذن ينادي إلى الصلاة، وهني اللي يصليها بخشوع، ما بعد طول العمر إلا الوفاة، استغلوا وقتكم قبل الخنوع. يا زين لذتها صلاة الصبح، تدخلك في عالم ثاني، مفتاح رزقك لا بغيت الربح، وعلاج للضيقة والأحزان. يقولون منه صاحب السعادة، ويقول اللي يصلي الصلاة بجماعة ويساعد المحتاج في حزة الضيق، والوالدينه قال سمعا وطاعة ولا تتبع في حياة المخاليق. ازرع بذاير خير صلوا تصدق، العمر فرصة واحدة يمكن تفوت، وما تغالي خل ماني مصدق، لو مات قبلك انت بعده تبي تموت. فرصة عمر للي ملا صدره ذنوب، في هالشهر ذنبك لزوم تقصه، إذا بشهر الخير ما تقدر تتوب باقي شهور العام ما فيه فرصة. اغتنم وقتك وخل المغريات، العشر فيها من الأجر الكبير، العمر لو طال فيها الممات، ولجل ما يرحم الطفل الصغير. نصيحتي لك يا إمام التراويح، والأجر بإذن الله أشوفه جزاتك، ترى كبار السن تقوم وتطيح يا ليت ترحمهم وتقصر صلاتك. قالوا يا حظه قلت حظه علامة، قالوا مال الدنيا فلوس وعمارات، قلت الحظيظ اللي رفيع مقامه وحسابه المذخور 5 الصلوات. يضيق الصدر وعيوني تنثر مدامعها، وحاول اخفي دمع العين من قبل يحرجني، وحوط هواجيسي بصدري وجمعها، ورتل من القرآن آية وتنعشني. من أمس ضايق عسى الله يفتح لصدري، العين تدمع وحلقي ناشف الريقة، في حالتي ما حسدت إلا انت يا القمري تحوم فوق السما والطير الضيقة. الصدر ضايق وهني المستريح، ما عاش ليلة بين تفكير وسؤال، لو ان مثال العرب كله صحيح ما ضقت وانا ما سكنت الا الشمال. ضيقة بالصدر مدري وش علاجه، من ظروف الوقت والدنيا دنية، البخيل اللي يشح بكل حاجة لو بيدها الموت تاجر بالمنية. تصغر بعيني اللي هو الملذات، وتصير في نفسي قليلة حلايا، لا شفت لي طماع بعداد الأموات يركض ورا الدنيا خذتها المنايا. أخذت درسي من تصاريف الأيام، أهدتني الأوجاع وأهديتها دموع، أقسى مشاهدها على جفون الأيتام واصدق حقايقها على ليل مفجوع. مدامعي في خدي تبينا، وأنا مع المظلوم متحيز،
يا ويل من وقت به يجينا ما فيه لا شايب ولا عجيز. خايف من الأيام وشلون ما خاف، وهي تقلب بين ساعة وساعة. إذا دبرت قلنا من القلب تنعاف، ونقبلت صارت عليها طماع. الزمن لو هو ضحك لك ترى همه فظيع، لوعته تفجع ما كنا السعد في يوم شاع. دورة الأيام تمضي على النهج السريع، تنقلب ما بين لحظة زغاريد ووداع. من هادم اللذات عزالي، ما له دواء أو نقدر نرده، يفرق الغالي عن الغالي ويشتتها لو ناس ولده. الغايبين اللي مشوا غيابهم ما هو بسيط، حنت لهم عين من الفرقة تهل دموعها. كل ما سليت انهلت الذكرى مثل هل الشريط، والنفس لا ضاقت ما غير الله يهدي روح. لا تحسنون الظن ولا تسيئون، أنا بشر فيني عيوب ومزايا. أنت مو بظاهر خلق ربي تحكمون، والله حاسب ما تكن النوايا. أنا الكتاب اللي قروها لوادم واضح، وأحب اللي يحب الصراحة. من يحترمني صرت له شخص خادم، من يحتقرني ما يداوي جراحه. أكتب على صفحة ضميري نصيحة، أرجع لها لا صرت ضايق ومحتار. من وصفك بوصاف ما هي صحيحة، سامح وخلى النار تاكل من النار. في دفتر التاريخ دونها، عبارة الصدة لها مفعول. على الردي تنفع وثمنها، وعلى الحبايب علها مطول. الناقصين أهل الحكي والوشاية، أفعالهم ما هيش ولسانهم طال. بجلس ألاعبهم إلين النهاية، وعلى خسائرهم بجر موال. رح علم اللي يحسب إني أداريه، وإنه إذا روح عده خسارة. ما الله خلقنا لعبة بين أياديه، وقلوبنا عند تحديه حجارة. يا سلامي على اللي مثل روح الشقيق، له مكانه وقدره مرتفع من غلاه. ما يجي بالمشاكل ولا يشب الحريق، ويبغض اللي يسولف بالخوي في قفاه. نقدر المطنوخ والطيب، وبعيوننا ينشاف معروفه. ولا الردي لو كانه قريب، ودك طوال العمر ما تشوفه. لا تصدق اللي بالنفاق يتحاكون، وفرق ما بين أهل الشكل والشكالة. انت برصيد أبوك 20 مليون، وأنا برصيد أبوي طيب وجماله. لا تنتظر من أقرب الخلق فزعة، ولا تنتظر من قاصي الخلق معروف. إذا تقول المستحيلات سبعة، الثامنة بالني ورا الذل مشيوف. تتعب إذا دورت وش قالوا الناس، خلك ما بين المرجلة والتفاني. إن صرت واسع وجه وإن صرت حساس، بتعيش عمرك بين ذل وهواني. الناس لو تكره وتحب ذاتك، ما تدخلك جنة ولا تدخلك نار. خل الثقة بالنفس من أولاتك، من ياثق بنفسه وصل ماصل الكبار. أبعد هناك يا الغر واللعوب، ابتعد لآخر محطة للغياب. طردة المقفي مثل حصد الذنوب، ما وراها إلا المغثة والعذاب. الفكاهي ما يبي إلا فكاهي، والمراجل ما تبي إلا الرجال. لا تهايط كل ما سويت شاهي، الرجل ما يرفع صف الدلال. خلك بسيط وخل عنك القرادة، تكسب رضا ربي ومحبة الناس. وبشرك اللي تحب السيادة، في الصبح بالضغط وبالليل الراس.
الله يرفع بلا المرضى ويشفيهم، وأهل النفاق المصلع مثلهم مرضى. يا أخي بدون الصور تقدر تواسيهم، دور رضا الله وجعل الناس ما ترضى. اللي تعود في مجاله مطول، ولا غير ربي عالم بالخوافي. بعض العرب طبعه غريب يهول، يقدم العربيد قبل السنافي. آخر ظهورك قبل يومين وش علمك؟ دقيت رقمك الأول وأيضا الثاني. عزيزي المتصل لا تبالغ بحلمك، راع الرقم من 3 أيام زعلاني. منه زعل من دون سبه علامة، يضرب براسه يا بدر أقرب جدار. من يحسدك يبين حتى بسلامه، عندي بداله يا جفا ربع كثار. السرعة اللي منها ما تتوبون، وش خلفت غير الأسى والبلاوي. من كل 10 أشخاص 10 يموتون أكثر من اللي ينطلب بالدعاوي. الساترة هم الحياة سترها دين، يا أهل التطور والغثى جنبوها. لو تدفعون من الذهب والملايين ما راح تطلع من ولاية أبوها. أشوفها بالكون مثل السحابة، تمطر حنان وود وتونس الروح. مجرد إني لو أحس بكآبة أجلس مع أمي بالساعات وتروح. تجمع الغيم وسطر بس ما لوحة، خلوا حزين الصدر يناظر الغيمة. وتحت المطر لا نزل يداوي جروحه، ما كل يوم تهل من السما ديمة. منتي كبيرة لو كبرتي بالعمر، والأرض تفرش لك بساط يدينها. أشبهك بالورد ولا بالقمر، ملامحك يزينها يزينها. عسى يومي قبل يومك يا شمعة سنين العمر. أنا مقصر لو أقول عمري فدا يا غالية. تمضي بنا الأقدار والأيام يا سرعة تمر، تغير وانتي على عهد المحبة باقية. ارقدوا كل العرب يا غالية، ليه طار النوم حزة مرقدي. حاولي بالوصل مرة ثانية، واصليني لين أنام وبعدي. السهر عادة محب ما ينام، ساهر الليلة ولا عمره شكا. رافع الراية ومعلنها سلام، من كثر ما ينصدم طاح وبكى. الليل مقفي والوصل ما تهيأ، والغايبين حضورهم للشقا طب. وش هالحياة اللي بها العز عيا، ما تضبط إلا بالمواصيل والحب. أكثر من اللازم بديت أشتاق، عدي علي ليلة الجمعة. البعد أشوفها مثل كسر الساق مع كازه المنديل والدمعة. جرح الغياب اللي تركته من شهور، ما ألتأم يرجي مجيك يداويه. عطني أقل أعذار وأقول معذور، اللي يحب إياه عذرني مشيه. يضيق صدري والضلوع تصيح، والدمع من عيني جرح خدي. يا الغالي هاسف على التوضيح، وجاعن أيام وتعدي. ارحلي ما عاد ينفعنا كلام، واذكريني لا لمحتي لتغيوم. برقها يرسل تحيات وسلام، وصبها دمع حرق صدر الكتوب. الحب لك وحدك ما هو الباقي الناس، يجمل قدر جاني هدية من الرب. أثر الغلا عطف ومواصيل وإحساس، شكرا على درسك وشكرا على الحب. لو ما ضحكت أعرف وش هي خوافيك، تحبني والناس عادات وطباع.
جعل الردي يا طيب القلب يفديك يضحك وهو وده زوالي من القاع. غني مواويل الفرح في قدومي، أنا معي بشارتين وغنيمة، طريق بلساني إلى وقت نومي، ما بعدك عادل وراعي نميمة. يا موطني مهد الرسالة والإسلام، عليك من الله رحمته وبركاته، نعاهدك نبقى معك كل الأيام، واللي يخونك في جهنم جزاته. أكلنا من خيرك وعشنا براضيك، وشلون من بعده ندور خرابك، من خلقة الدنيا وحنا نداريك، ومن الغلا نعشق ثراك وترابك. من سارعي للمجد لين الملك عاش، وانا ولاي وانتماي سعودي، ما هي سوالف سلفي وطاش مطاش، حب الوطن في كل يوم يزودي. يا موطني حنا معك، بس سلم والحرب الضروس، كل ما تنادي نسمعك ونقول يخسون المجوس. يا ويله الحوثي من اللي يقابل، قدامه الموت الحمر لا تمايل، انفك روحه من دوي القنابل، من هو يفكها من فحول القبايل. يا كويت يا دار الغوالي والأمجاد، محبتك ما من وراها ملامة، يعلها أفراحك على طول تزداد، تبقين حرة لين يوم القيامة. نثرت دمعي عند مفرق حولي، عند الوداع الدمع قد حان طاريه، يا أهل الكويت فراقكم ما يسلي، انتم دوا قلب جروحه تبكيه.